عطيتيه وقت. لا. المهم. لا، واحد انت كنتي مفوته باش عطيتي فرصة لهذاك، كنتي ماو. لا والو. المهم صافي، قلت لك صافي، بقى علينا داك صاحبو جا كيطلق علينا واحد الكوكا وداك الشيء، قال لنا comme quoi راه كاين واحد l'anniversaire، راه زعما راه حنا غير قراب، ساكنين غير قراب وداك الشيء، كاين واحد l'anniversaire. وبصح كان واحد l'anniversaire ديال واحد الولد صاحبهم، وكانوا زعما باغيين يديروا after ويكملوا زعما يكملوا la soirée. حتى هذوك كيديروا ال after، حتى هذوك كيعرفوا يديروا ال after. ويلي، inodore incolore، كتعرفوا هذا المعنى؟ ما عنده مذاق، ما عنده بنه، ما عنده شيء. oui، وكون اختي واخا سكرانه صيفط لي message، قولي لي اختي الراي ديالك، كنت نبردك، كنت نقول لك لبست تسعود. عندي واحد l'histoire vite fait غادي نعاود لك، j'ai besoin غير le conseil ديالك، تقولي شنو زعما نقدر شحال ندير. عندك من عام بعدا؟ عندي 24 عام. d'accord، وشحال انت كتعرفي هاد ال célébrité؟ صراحة ماشي بزاف ديال الوقت، عرفتو في واحد la soirée، كنت صراحة كنا سهرانين في واحد البلاصه. سهرانين سكرانين ولا سهرانين ساحين؟ سكرانين. كملي كملي. حيت صافي بتفرق. كان معاه هو شوفي. صاحبو. حيت بتفرق واش كنتو ناشطين منغمين ولا كنتي هذيك بقوة هذيك العقلية؟ هذيك. كنتو منغمين. هذيك. صافي، المهم كان معاه صاحبو، هو تا هو اصلا زعما اذا كان en train زعما انه كان كيشربوا هذا. صافي كان معاه صاحبو داكشي، و واحد الوقيته كنا غاديين نازلين هكا les toilettes، كانت معايا ma copine، صاحبو شافني وبقى كيضحك معايا وداكشي، حيت ma copine دارت لي هكا زعما كان غزاتني، قالت لي شوفي شوفي شكون. ديك اللقطة اللي انا غادي ندور عرفني صاحبو راه درت على قبلو داكشي. صافي هو يجي كيهضر معايا وهذا كيضحك معايا. كنهضروا على هاد المشهور. لا، صاحبو اللي ضحك معايا. صاحب أما ديك المشهور. اللقطة وسؤال، هاد المشهور هذا من اين نوع الشهره؟ الشهرة الشوهه، الشهرة الغناء، الشهرة التمثيل، شكون؟ الشهرة ديال l'influence؟ لا، ماشي شهرة ديال الشوهة وماشي شهرة ديال صراحة هو loin على les réseaux sociaux داكشي، زعما ماشي شي واحد اللي كويري. فيه زعما ماشي، لا كيغني. كيغني، وصافي باش نعرف راسي باش كنقولوا كنهضروا على مغني، d'accord. مغني مغربي. كملي. واخا كيغني، واش كيغني داكشي ديال السهرات، كيشطح مع البنات؟ ناري ما شوف ال détail، لا كاع الناس اللي كنعرف كيتفرجوا فيك كيعرفوا l'histoire ديالي. صافي واخا، très bien، d'accord. بغيت نعرف واش مثلا واش dans le cadre ديال المشهورين كيغني في اوروبا وامريكا، يعني معروف à l'international ولا معروف غير في يوتيوب؟ لا لا لا، شوية ça va، ماشي زعما ديك الشهرة بحال مثلا par exemple نقول لك ديك الشهرة ديال سعد المجرد. ماشي ولا سعد، ديال ماشي شهرة سعد، صافي. لا لا، ماشي حتى لديك الدرجة. صافي كملي. صافي كنا صاحبو جا كيدوي معاكم، d'accord. جا كيهضر معايا، تبعني اصلا، تبعني في هذوك les escaliers اللي كيهبطوا les toilettes. صافي بقى كيهضر معايا وداك الشيء، وواحد شوية هو يقول لي اجي جلسي معنا في la table، قال لي انا و ma copine. صافي بقينا جلسنا معاهم وداك الشيء. خليك معايا. خاصك عيطات لك شي قالت لك ناري طلعتي مع مايا، وصلك message؟ لا لا، ما وصلني حتى شي message، اصلا طالعه معاكم في faux compte. d'accord كملي. ايوا. كنشوف les commentaires. لا. كيبقاو يقولوا السميات. لا ما السميات. شوفي، ما غتحب ما تشوفيش les commentaires، انا براسي راه تبلوكاو لي، ما تشوفيش les commentaires وخليك concentrée مع التعاود. ايوا صافي، المهم قلت لك شوفوا البنات، حتى شي واحد في هذا اللي كتقولوا في les اجي نقول لك commentaires. privé privé، شوفي، وانتي كتهضري معايا كتبي لي en privé شكون، والله ما نقولها. صافي. قسما بالله تبقى secret، باش الا عندي شي dossier نقولوا لك en direct. كيفاش غندير نكتبوا لك؟ ما عندكش تليفون اخر؟ عندي التليفون ديال ma sœur معايا ma خذي sœur. التليفون تاع sœur وصيفطي لي السمية في انستغرام privé باش انت كتهضري وانا غتشوفها؟ وانا كنلاصق لي سميتو باش نجيك باش نعطيك الخلاصة انا من عندي. ولكن secret بيني وبينك. قسما بالله العلي العظيم الى صافي. الموت. هاي ma sœur غتكتبها لك. كتبها لها واش في باغي ال compte ديالك. ندخل الحبس خليها هنايا؟ عندها. ويلي، ولكن أصلاً عندها عجبني ال compte الحال، ديالك. فهمتي؟ نقول لك وسمعي راه هاد ال dossier، واش فهمتي؟ كتبها لها من le compte ديالك. هي كتبي لي اختي le compte غتكتبها. ديالك باش نعيق بال plan. ديري ليها follow باش تطلع ليها. العار، واحد الدري صاحبي مصيفط ليا هو في restaurant، واحد الراجل كيتفرج فيا. Je suis avec طلعت لك مايا. بلاتي خليك معانا، خليك معايا. غادي نمشي، غتكون اختك في request. اي ما يطلق شي ضحكه. غبالي انا كنقلب على اختك. واش اختك موالفه كتكتب ليا وكنجاوبها؟ لا، اول مرة تكتب ليك. ايوا راه كنقلب عليها في ال request مازال ما طلعاتش ليا. العار العار. بيبا صافي وصلني ال dossier. ويلي حتى داك عطيتيه وقت. لا المهم لا، واحد انت كنتي مفوته باش عطيتي فرصة لهذاك كنتي ماو. المهم صافي قلت لك صافي وقع علينا داك صاحبو جا كيطلق علينا واحد الطلقة وداك الشيء. قال لنا comme quoi راه كاين واحد l'anniversaire، راه زعما راه حنا غير قراب ساكنين غير قراب وداك الشيء. كاين واحد l'anniversaire، وبصح كان واحد l'anniversaire ديال واحد الولد صاحبهم، وكانوا زعما باغيين يديروا after ويكملوا زعما يكملوا la soirée. حتى هذاك حتى كيديروا ال after، حتى كيعرفوا يديروا ال after. Inodore incolore، كتعرفوا هذا المعنى؟ ما عندو مذاق، ما عندو بنه، ما عندو شيء. oui وكون اختي واخا سكرانه صيفطوا لي message قولوا لي اختي الراي ديالك، كنت نبردك، كنت نقول لك لبست تسعود. ايوا كملي صافي. المهم هي هذاك مشينا للدار، قال لنا زعما غنبقاو غير سهرانين وهادو، وابقى راه زعما نوصلك انت و la copine ديالكم للدار. صافي مشينا، bien sûr ما كاينش هادشي، كتبقاي فارع لك راسك حتى 8 الصباح، ومهم كيديروا كلشي، اي حاجة طيح في بالك ما هي هذيك la personne. لا هذه كيديرها صاحبو ما كيديرهاش هو، ولكن هو زعما كيدير الشيء الاخر. ماشي شنو الشيء الاخر؟ حشيش؟ لا شراب كنتي كتشربي؟ oui الحشيش ماشي ديما. في ديك الوقيته اللي كنت معاه كان كيكمل الحشيش، ولكن من بعد كان قال لي راه قطعوها. هو كان كمي وكان شرب وكان دير الكاله. تحية لديك السيدة من هاد المنبر. كملي. ايوا المهم باش ما نطولش عليكم، المهم اللي وقع المهم صافي داكشي اللي غيطيح في بالك، اللي داكشي اللي غادي يوقع راه وقع. صافي من بعد بلاتي تكويتي. هذاك لا اوف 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 اوف، جاتني التبوريشه من الشق الايمن ديال راسي. بلاتي نصدمك، ديرجاني. انت بغيت نسكر هاد السعادة، بغيت نسكر. المهم حيت كنت out، فهمتي؟ انت واش فهمتي؟ انا فهمت، انت فهمتي؟ فهمت. خصني الماء ولا شي. دابا انت كنتي سهرانة، باقا بقزيزيبتك جديدة new، بان لك واحد الانسان من احقر المشاهير في الغناء، ومشيتو دوزو السهرة حيت كنتو منغمين، نصلتي سروالك وكواك. لا شوفي، هو الصراحة c'était pas planifié انه راه غادي زعما غنديرو كاع داكشي ولا هادي ولا. انا ها علاش شرب؟ لا فهمتي دابا علاش شرب ولا شي حاجة، ولكن بحال قلتي تحطيت في هذيك la situation. اصلا هو زعما ما سولش، même pas تسول زعما نيشان، فهمتي؟ صافي تلقيت راسي زعما فهمتي، تلقيت راسي بلا ما تحسي، بلا ما تعرفي، بلا ما حتى شي حاجة. المهم صافي شوية. المهم طبعا المهم من موراها فقت في الصباح، حيت هذيك la copine اللي كانت معايا، داك خونا اللي كان معانا فرع على راسها، مع كيبقى فرع على راسها بزاف، ما كينعسش، كيبقى غادو دو دو دو، ما نبغاش ينعس. صافي بقات عليا مع شي 10 الصباح كتنوض فيا، كتقول لي نوضي يلاه نمشيو. جات دخلت عليا قالت لي نوضي يلاه نمشيو داكشي. وانتي صباحيا مباركة يا عروسه. قبل ما نمشيو هو يقول لي، هو عيط لي داكشي، هو يقول لي اش نقول لك؟ قلت ليه شنو؟ هو يقول لي خلي لي ال numéro ديالك ولا شي حاجة. صافي خديت ليه ال numéro عطاني هو ال numéro ديالو، قال لي اري تليفون، قلت ليه علاش، ويقول لي واه اري تليفون، عطيتو تليفون وكتب لي ال numéro ديالو. صافي كتب لي ال numéro ديالو، جيت للدار صافي في ديك العشية وصيفط ليه message حيت انا اللي عندي ال num، قلت ليه راه زعما j'ai bien rentré وهذا، هو يقول لي عرفتي راه من الصباح وانا كنقلب على ال numéro ديالك وهذا راه كان كيسحب لي واش انا اللي خديت ال numéro ديالك، قلت ليه لا راه انت اللي عطيتيه ليا. صافي بقينا كنهضروا الصراحة، تلاقينا من موراها، كنا تلاقينا خرجنا غير كافي وداك الشيء. صافي تقطع الهضرة، راه انت عارفه داك النوع زعما ما كاين. ما بقاش فيك الحال على تقبتك اللي مشات بهاد الطريقة؟ بقى فيا، ولكن الصراحة بيني وبينك بغيت ن assumer la responsabilité، باش نبقى نتبكى على l'entourage ديالي ونبقى هذا. مع ما assumé تي تصفيقات على انها assumé ات، انا كنصفق عليك ملي ما كتغبنيش و tu assumes ce que tu as fait bien. مايا شنو ال plan c'est que من مورا هذاك ال rapport كانوا جاوني واحد les champignons vaginaux، وكنت مشيت عند ال gynéco، وفاش مشيت عند ال gynéco قالت لي راه c'est normal هادشي يجي في اول مرة في اول rapport. وهذا لا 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 لا، بغيتي تقولي لي انه حردك بلا préservatif؟ لا كنا دايرين préservatif. كتكوا بلا préservatif؟ واش باقي هاد الموضوع؟ وكنا دايرينو. D'accord، حيت كاينين شي مرضي بال préservatif وكينتقلوا، قلتها لكم. عارفه. بلاتي كملي. المهم جاوك ال champignons. ايوا مشيت عند ال gynéco داكشي، قالت لي راه la flore كيكون جديد على داكشي وهذا راه عادي انه يجي هادشي. عطاتك اين نوع من الادوية عطاتك؟ عطاتك l'antibiotique؟ عطاتني واحد القويلبات وواحد الدواء وواحد la pommade، ومن بعد يعني عطاتها دواء مجد، يعني هادشي منتقل ولكن ما بغاتش تخلعها ولا ما عرفتش. الا عطاتك هادشي اللي قلتي حبيبه كاينه شي حاجة متنقله جنسيا، ماشي غير انت حكا بوحدك درتي الشامبينيون. عافاكم الطبيبات اللي في يوتيوب، est-ce que vous pouvez écrire est-ce que c'est vrai ce que j'ai dit ou pas؟ عافاكم صحوا ليا. لا حيت من بعد داكشي زعما عادي، زعما ما بقات حتى شي حاجة من بعد زعما. حيت خديتي الدواء. Oui مبقى والو حيت خديتي الدواء، ماشي حيت ce n'est pas عدوى جنسية، c'est parce que tu as pris الدواء. المهم من بعد صافي قلت لك بقينا زعما تحبسات الهضرة وهذا. من مورا واحد المرة كنا تلاقينا عاوتاني، كنا الصراحة ديك المرة تلاقينا في دارو directement، ماشي زعما كنا في شي بلاصة ولا شي حاجة، عاوتاني نفس l'histoire نفس الحاجة، عاوتاني زعما نفس الحاجة نفس السواغي نفس القطاع. واش عجبك الاول؟ والله يملومك غير عبري، حتى حد ما كيعرفك. يعني بغيت نعرف غير comment tu as réfléchi، حيت انا كنتعلم معاك، واش فهمتي؟ انا كنتعلم انا des visions différentes. واش هذاك اللي انا دابا كنعرف؟ ولكن مايا راه حتى هو بين لي بلي انا عجبته، بين لي بزاف ديال الحوايج. وهذيك المرة الثانية اللي تلاقينا فيها في الدار بقات كتقال بزاف ديال الهضرة، زعما فاش كنا في هذيك la situation بقات كتقال ديك الهضرة ديال عجبتيني ما تعجبتيني. وانا اصلا واحد الطبيبة اكدت لي بان c'est une IST، ما شامبينيون. ديك الهضرة اللي قالت لك الطبيبة راه غير باش ما تخدعكش وصافي. المهم كملي. دابا عندي التاكيد على هاد الدوايات اللي عطاتك الطبيبة من مورا الشامبينيون اللي سميتو c'est une infection، ماشي غير شامبينيون هكاك بوحدك حيت حكا la flore vaginale تبدلات، لا حيت لصق فيك شي حاجة فيه، ماشي مشكل حبيبه. لنكمل. المهم هو بين لك الاهتمام وانت عجبك الحال اللي حسيتي بانه عطاك الاهتمام. ولكن صافي كنقول ما غاديش نعمر راسي ولا شي حاجة، كنقول صافي يعني فهمتي زعما كان ولا ما كانش، انا عارفه داك النوع اش كيسوا، عارفه داك النوع ديال السهرة وديال الطاسه وهذا شنو كيسوا، donc فهمتي ما عمرتش به راسي، قلت صافي فهمتي بغى يبقى بغى يمشي. من موراها انت وسؤال بلاتي كتهضري بواحد الطريقة بحال انت موالفه les expériences العلاقات. لا ماشي هكاك، ولكن كما قلت لك انا زعما واحد الانسان ما كنبغيش نبقى نضحى ولا هذا، كنعرف راسي درت الغلط فهمتي، كنعرف راسي شنو درت، كنستدركو انا بيني وبين راسي فهمتي. Donc مشيتي عاوتاني عند الدار تكويتو عاوتاني. ايوا ولكن في هذيك المرة الصراحة مع طراو شي حوايج فهمتي في شكال، حيت في المرة الاولى ما كانش خرج الدم، ولكن في ديك المرة الثانية خرج. صافي حسيت بواحد الاحساس في الشكال، وكان بقى فيا الحال من موراها، حيت بحال قلتي كوستاني مابقاش كيهضر معايا وهذا، وبحال هو حس براسو، حيت هو المرة الاولى الاطوف كما كان سكران ما عرفش راسو راه ديرجاني. في المرة الثانية فاش الدم وداكشي بحال تخلع، وفهمتي هو يهرب من بحال هرب من ال responsabilité. صافي ما بقاش دوا معايا، ما بقاش جاوبني مني جيت، ما بقى لا سول فيا لا هضر معايا لا حتى شي حاجه. وبقى فيا الحال الصراحه، بكيت بيني وبين راسي وهذا صافي، وانا سديت على الموضوع. وتخيلي دازت 6 شهور، دابا الشهر اللي فات دازت 6 شهور مع 7 شهور. الشهر اللي فات غيجي فاجئني، صيفط لي message. عرفتي ما صيفط لي ديك ال message كامل كنت كنترعد، حيت فهمتي تفاجأت. ما واصلا هذيك la période كاملة ما كنتش مع شي واحد اخر زعما من غيره ولا شي حاجه. جا صيفط لي message دخلني بعدك فين غبرتي هادي، ça va كلشي مزيان؟ صافي قال لي انا راه باغي نخرج وهذا، بغيت ندير شي programme، واش تبغي تخرجي؟ صافي خرجنا تلاقينا عاوتاني، فهمتي؟ المهم خرجنا تلاقينا داكشي. هو فين ما يكون عنده الفراغ ديال شي وحده خصو يكويها كيعيط لك حتى كيسالي الدورة الشرفيه ديالو. وهذاك النهار حيت كانت عندي الخدمة وهذا، قلت ليه زعما راه ما نقدرش نبقى معاك. قال لي صافي زعما الغد لي، حيت كان غيكون ال week-end. عاودت رجعت لعندو، المهم رجعت عنده. مشيت، جا هو داني وداك الشيء، مشيت عنده وصافي. المهم في هذيك المرة عاوتاني مع كتسمعينا مايا؟ كنسمعك كنسمعك احباب. مايا dérangée من les commentaires. يا قلت لك ما تقرايهمش، انا ما كنقراهمش، انا مولات ال live وما كنقراش les commentaires. علاش انت كتقراي les commentaires؟ صافي قلت لك. المهم في المره الاخرى كانت صراحة في هذيك ال rapport اللي بغينا نديرو، كانت هذيك la pénétration صعيبه. ما عرفتش واش داز بزاف ديال الوقت ما درت حتى شي حاجه، بحال قلتي ما عرفتش. المهم انت راه فهمتيني شنو بغيت نقول. كان صعيب هذاك ال rapport، فهمتي؟ وزعما il a galéré، فهمتي، باش ان نديرو شي حاجه، وفهمتي ما استسلمش، بقى راكي عارفه الرجال. المهم عنده هو انه يوصل le plaisir ديالو صافي. وفي هذيك المرة حسيت واحد les sentiments بحال قلتي خايبين، حيت حسيت براسي بحال قلتي c'était un viol، فهمتي؟ بحال تفورسي، فهمتي؟ شي واحد كيقول لك صبري صبري صبري، زعما كلشي غيكون مزيان، صبري صبري، وانا كنقول ليه زعما راه ما بغيتش، صافي نحبسو. Je l'ai arrêté mais il voulait pas، وفهمتي، وكيقول لي غا صبري غا صبري غا صبري، راه كلشي غادي يكون مزيان، راه هادي راه هادي صافي. هو يقول لي شتي واخا زعما انت دايرة بحال هكا وهذا، زعما مزيره، ما كتبغيش تبقاي، زعما ما كتبغيش تكوني à l'aise، ولكن راه فهمتي vraiment حبيتك وعجبتيني ودخلتي ليا لقلبي. وكنقول ليه زعما راه tu arrêtes، راه هادشي كيضرني، وانا فهمتي ما كنحس براسي اصلا، ما عندي حتى شي satisfaction في هادشي. كيقول لي غير صبري، فهمتي؟ كيقول لي بلاتي، كنقول بلاتي راه بغيت نمشي. المشكل الا جيت نقول لها علاش مشيتي عاوتاني encore une fois كينوضوا لي هادوك اللي سميتو، يقول لك tu blâmes une personne qui a été violée. دابا هذا هو المشكل اللي ولا عندي. ملي غنجي نقول ليها ce n'est pas la première fois، tu repartis encore une fois et كينوضوا هادوك اللي كيساندو les سميتو، تقول لك ah tu es en train de la blâmer، quand elle a dit stop il devait arrêter، d'accord؟ حيت المهم اضعف حاجة كنت كنقول ليه غير بغيت نمشي غير للطواليت، كيقول لي حنا راه غادي نساليو، وفهمتي وغادي نمشيو في الدول المتقدمه ملي كتقولي ليه stop مرة وما ستوباش سميتو un viol، الدول المتقدمه. حيت صافي انا لدرجة ما صافي vraiment حسيت براسي ما بغيت وهذا، بديت كنبكي، قلت ليه صافي انا راه فهمتي راه عييت. دابا على واخا دابا بغيت غير نعرف، دابا ce n'est pas la première fois ياك؟ c'est le troisième rapport مع هاد السيد. اه. يلا دابا comment vous réglez ça par rapport pourquoi comment vous réglez؟ دابا انا نقول لك انا c'est un viol. دابا هذا معتبر un viol. دابا القضية تمشي عندها هي قانونيا، une fois tu dis stop il doit stopper، واخا تكوني مراتو قانونيا. مايا انا جايك دابا. قانونيا وعقليا، واخا تكوني مرتو، ملي كتقولي ليه stop خاصو يحبس، واخا تكوني مرتو، في الدول المتقدمة وفي العقل ديال la logique. واحد البنت قالت لك سولها واش كان مقابل مادي، لا ما كان حتى مقابل مادي. غادي نبلوكي الكومونتيرات puisque انت قلت لك ما تقرايش، ولكن راه تقاط. ها انا حبست الكومونتيرات. واش فهمتوا المشكل؟ دابا انا فرضا ملي قلتي ليه stop خاصو يحبس، ما حبسش، كان خاصك تجمعي الوقفه، ما قدرتيش تجمعي الوقفه. ودابا اللي ولكن في نفس الوقت عندي une fille اللي elle est repartie et repartie. و malheureusement كنت قلت لكم في دابا الدول الغير المرات الاولين مايا عند بزاف ديال الذكور مازال الحبس غير شائع في هذا الموضوع، باش ملي تقول ليه stop يرجع للور. مثلا في les États-Unis ولا في بعض الدول اللي فيهم هذا الموضوع شائع، ولا كيكون شي واحد من صاحبه دخل الحبس à cause de ça كيوليو مريقلين، كتقولي ليه stop كيستوبي. Sauf que بزاف ديال الذكور الوحوش انت كتقولي ليه stop هو كيسمعها oui encore، هو كيسمعها في مخو حيت بنادم مسطي. ما عرفتش ما نقول لك الصراحة. المهم انا دابا جاياك الكماله ديال l'histoire، انا راه عاودت لك باختصار باش غير تعطيني le conseil ديالك. المهم هذوك المرات الاولين كانوا مزيان، كيتعاملوا مزيان وكل شيء، المهم كل شيء زعما داكشي زعما parfait. Mais في هاد المرة الاخرى حسيت بواحد الاحساس خايب، حيت انا صافي حسيت براسي ما قادراش، وكنت كنقول ليه زعما حبس وهذا وما حبسش. واللي شوكاني هو انه c'est un viol بالنسبة للدول المتقدمة. انا بكيت وقلت ليه غير حبس وهذا، وبقيت كنقول ليه la moindre des choses نمشي غير للطواليت، كيقول لي لا. وفاش انا زعما صافي فهمتي بقيت كنتفورصا ودايره الخاطر تسال هذاك ال rapport. واحد الوقيته باش هذاك بقى كيقول لي واش انت هبيله، واش انت زعما احسن حاجة زعما هي زعما le sexe ما قدرتيش تصبري عليه، واش هادي. كنقول لها ماشي هكاك، راه انا صافي كنحس براسي راه ما قادراش. المهم بقى عليا هذيك الهضرة ديال حبيتك ما حبيتك، انا عجبتيني واخا هادشي كامل وهذا. المهم كيبين لك راه بحال زعما راه بحال فهمتي راه انت عاجباه، واخا انا كذا سميتها بغيتك بحال قلتي انا قلبي كيقول حاجة ولكن عقلي كيقول لي هاد الهضرة تدخل لك فلانه من هنا وتخرج لك من هنا. صافي انا نط صافي مشيت للطواليت غسلت هذا، جيت تكيت لقيتو اصلا صافي عطاني بالظهر تكا. شوية تليفونو زن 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 كيوصلوا les messages. واحد البنت كان كاتب عليها واحد السمية، حيت انا شفت ديك السمية ولكن ما ظنيتش تكون صاحبته، وبدل عليها السمية حيت مني تكيت شفت نفس ال profil والسميه السمية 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 مبدله. واش كاتب ليها؟ كاتبه ليه bébé ما هضرناش بزاف، كاتب لها وراه قلت لك راه كانوا معايا الدراري، كاتبه ليه توحشتك، قال لها انا حبي توحشتك، bonne nuit bonne nuit je t'aime. المهم en gros راه هو مصاحب وهاد البنت كيبغيها، وما يمكنش هذاك الانسان غيقول لواحد البنت راه انا كنبغيك في شي ظرف اللي واجد، يعني باينة فهمتي ضاربين مع بعضياتهم، يعني فهمتي هو هاد الانسان مستحمر جوج ديال الناس. اضعف حاجة مايا من رجعت للدار وصلني هو حتى للدار، من رجعت للدار صيفط ليه، ما صيفطش ليا message، ومولف كيقول لي زعما واش وصلتي واش وصلتي مزيان، ما صيفط ليا لا message لا والو. بعدا واحد الحاجة فداك ال rapport انجكتا زعما داكشي فيا، وقلتها ليه، قلت ليه راه زعما خاصني ناخذ la pilule، مشى شراها ليا وعطاها ليا، خديت la pilule صافي. من بعد قلت لك فاش جيت للدار وهذا même pas ما سول فيا ما دابا هاد deuxième rapport sans préservatif. واش انت كتعاودي هادشي ديال 2025 ولا 1970 80 90؟ مايا راه تحطيت في هذيك la situation اللي فهمتي انا عارفه راسي غلطه، علاش كنقول لك انا كناسوم من غير صافي ما قلتي عيب. المهم الحاجة اللي قلت لك هو انه ما سولت لي حتى شي حاجة، صيفط ليه message حيت بقيت صراحة بقيت كنفكر، حيت انا كنبقى overthinking بزاف، بقيت كنفكر كيفاش هاد الانسان غادي يستحمرني انا ويستحمر ديك الانسانة الاخرى، شنو عند بالو، شنو كيسحب لي راسو، شنو كيسحب لي راسو، نتوما اش كيسحب لكم راسكم؟ هو c'est un prédateur. صيفط ليه message كتلوميه هو، قلت ليه فلان انا راه محتاجك urgent réponds-moi اولا غنجي حتى لعندك، ما جاوبنيش. كنعيط المهم بقى فيا الحال. واش كنتي باغا علاش كنتي باغا تعاودي تشوفيه؟ نكذب عليك نقول لك زعما الصراحة انا هذاك le moment كنت كنقول la moindre des choses، علاش وانا صيفط ليه. Alors stop الناس ديال Patreon، واش انا تحلفتوا عليا هذا ال week-end تعاودوا لي هادشي؟ ما يمكنش l'histoire تقريبا كتشبه بحالك لواحد البنت معنا في Patreon، هي اللي خلاتنا بلا نعس البارح نهار السبت. واخا donc كنتي باغا تطلبي لي الفلوس، شحال كنتي تقريبا دايرة في دماغك بغيتي تطلبي ليه؟ انا قلت ليه صراحة ماشي بغيت زعما، انا ماشي جيت وبغيت نطلب الفلوس غير هكاك نقول ليه عطيني ما تعطيني. انا بغيت نقول ليه، صيفط ليه message قلت ليه راه باللي مني جيت وانا مريضه وباللي فهمتي j'ai des saignements ومشيت وخاصني نمشي عند ال psy ال gynéco وخاصني ندير les analyses وهذا، يعني فهمتي اقل حاجة غيصيفط ليه، صيفط ليه على الاقل 5000 درهم. ما جاوبش، بقيت كنعيط ما كيجاوبش، كنعيط من التليفونات صحاباتي، جوج صحاباتي ما كيجاوبش، كنصيفط له message عاوتاني في واتساب ما كيجاوبش، يا اما كيطفي عليك التليفون يا اما كيقطع، المهم ما كيجاوبش. واليوم الى هذا ما كيجاوبش. ولكن غير باش نقول لك واحد الحاجة، هادشي كامل اللي انا درت، انا زعما كن assumer la responsabilité ديالو، عارفه راسي غالطه، عارفه راسي درت شي حوايج يعني صافي passe à autre chose، صافي arrête، صافي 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 صافي. Déjà هادشي صعيب بيتسمع و déjà خاصمت عليك، وبلا ما تبقاي تخاصمي على راسك. دابا la stratégie ديالك باش تقادي هذا المشكل شنو هو؟ Tu as pris rendez-vous عند شي psychologue باش تعرفي علاش حطيتي راسك في هذا الشيء، ولا غير شنو ال programme ديالك؟ لا قبل من هادشي كامل انا موجده. انا باغا نمشي عند ال psy، ماشي ما غاديش نمشي، ولكن قبل كنحس براسي، شوفي ماي ما نكذبش عليك، كنحس بواحد الشمته فيا اللي فهمتي خاصني نبرد منها، فهمتي. اللي غتبرد 5000 درهم، البنت ديال نهار السبت اللي خلاتني بلا نعاس بردتها 10000 درهم، انتي 5000 درهم غتبرد لك هاد. لا 5000 درهم راه غير باش تمشي عند ال gynéco باش ديري les analyses باش هذا، راه ماشي زعما كاع داكشي اللي غادي ناخذ. انا ما كيهمونيش الفلوس، انا زعما الماديات ديالي بخير، ولكن ما عرفتش كنحس باللي شوفي لدرجة عرفتي انا وصلت كنقول لهاديك صاحبتي انا ما كرهتش، فهمتي عندي التصاور عندي كلشي، ما كرهت زعما نشوفو، كتقولي لا هادشي ما ديريش فيه الحبس فيه هذا. بلاتي نتفاهموا علاش دابا باش نهضروا concrètement. علاش بغيتي تشوهي؟ parce que قلتي ليه حبس وما حبس. سيري للقانون دابا، انا غنتنزل عليك، سيري للقانون شوفي الا صورتي شي حاجة سيري ديه. انت عارفه القانون في المغرب ما يقول لك مشيتي بخاطرك وانت راه ماشي، راه عندك 24 عام. الا مشيتي درتي شي حاجة، الا مشيتي تشهرتي به، الا مشيتي درتي شي حاجة ديال التشهير غيولي عندك مشكل اخر. Voilà هادشي علاش ما بغيت ندير والو. داكشي علاش الله يرضي عليكم. دابا انت tu travailles، خدامه انت؟ Tu travailles ولا tu travailles pas؟ لا كنخدم. سيري حبيبه go to therapy باش تفكي عليك هاد traumatisme. دابا مايا انت شنو كتنصحيني، شنو نقدر زعما ندير مع هاد الانسان؟ واش نعاود نعيط ليه، واش نعاود نصيفط ليه message؟ انا بالنسبة لي ما عندك ما ديري، عندك يا سيري للقانون اللي ما غتصوري والو، va prouver que tu lui as dit d'arrêter, il a pas arrêté، et comme انت في المغرب ما غتصوري والو غتولي انت اللي فيك المشكل alors que tu as été violée. هذه الحقيقة. نعاودو نقولوا قانونيا وعقليا ملي كتقولي stop واخا تكوني مجوجه به 20 عام خاصو يحبس، sauf que في المغرب هادشي ما كاينش عنده شي هاد الهضرة ما عندها حتى شي مكانه للاسف، d'accord. Et وانت عارفه بان في المغرب هادشي باقي ما مغيسش، انت عارفه راك غير في المغرب ياك، ما درتيش هادشي وانت في بلاد اخرى، درتي هادشي في المغرب. الا انت تدعيه غيصدق هو داعيك، va savoir داكشي فين غيوصل. انا بالنسبة ليا la thérapie هي الحل الوحيد، وتسدي هذا الموضوع وتسدي رجليك. انا قلت لك la thérapie راه غادي نديرها، ماشي ما غنديرهاش، ولكن كان خاصك بديتي البارح، ولكن كنحس بالشمته من جهة داك الانسان، فهمتي؟ غتحيد لك الشمته avec le temps، thérapie غتحيد. دابا surtout انت عرفتي داك الانسان شكون وهذا، راه ماشي شي حاجة باش non زعما فهمتي. ها انت فهمتي، راه خريه، ولكن كنحس فهمتي بالشمته. انا ما كنحملش زعما، انا فهمتي ما كنعمرش راسي بهاد البلانات وهذا، باش على قبل هاد فهمتي علاش كنقول لكم ما تمشيوش للديور، فهمتي علاش كنقول لكم ما تدخلوش للدار عند شي حد، ها علاش من الاخر. حيت ها انت ما رابحه والو، ديفيرتيتي مع الانسان الغلط، va savoir شنو لصقتك ولا ما لصقتك. انت ما فهمتوا علاش كنقول لكم ما تمشيوش للديور. Et voilà متكيه انت وياه في بلاصة وحده وعنده صاحبته شطنز، انت كيقول لك طنز على راسك، لا خليني، كيقول لك اش هاد الطنز انت؟ مشيتي المرة الاولى بخاطرك سكرانه وتكويتي سكرانه مع واحد سكران ولصق فيك، لصق فيك شامبينيون، ما حمدتيش الله، باقي ما كنهضروش على le viol. مشيتي شفتيه المرة الثانية تكويتي وداز الدم ودوزتيها وما ما عطاك وقت، ما دخلتي معاه حتى شي علاقة sérieuse ودوزتيها، وعيطت لك ومشيتي المرة الثالثة وعاد نتيا تيتونك تسد وهو il a forcé، وانت دابا بغيتي ديري بناقص، هو ما فهمش بانه خاصو يحبس وما حبسش. ودابا عندنا عافاكم شي حد خاصو يشرح لي هادشي. ودابا انت عرفتي l'histoire ديالك، شوفي ما فهمتش. شنو ما فهمتش؟ ما فهمتش. المرة الاولى tu étais OK، المرة الثانية tu n'étais pas OK، المرة الثالثة ما عجبكش الحال، ce qui est un viol، ومن بعد انت بقى فيك الحق. دابا كون بلاتي تقدري تصارحيني حيت حتى حد ما كيعرفك، واخا؟ دابا كون بدا معاك علاقة sérieuse كنتي غتقولي على انه viola ك داك النهار؟ لا. شكرا جزيلا على l'honnêteté ديالك. كون بديتي معاه علاقة وتهلا فيك وشرا لك les cadeaux وبديتو كتخمو في المعقول، ما كنتيش غتقولي il m'a violée، ما كانتش غتكون هكا. صح. oui. Tu es adorable حيت tu es sincère. كنشكرك حيت بنات في حالك قلال، البنات في حالك هكا sincères قلال. Je te remercie de ton honnêteté. Merci à toi مايا والله. والله tu es adorable. واخا بالنسبة لي ميرسي زعما de m'avoir m'écoutée. Non، انت اللي merci de nous avoir donné هاد الدرس. دابا انت عطيتي درس للبنات يعرفوا بان ديك الشمته كتبقى واحله هنا، d'accord؟ وبغيت غير نقول لك بنت في حالك نهار السبت، سمعي نقول لك، نهار السبت كنا في Patreon، واحد البنيته عندها une histoire كتشبه l'histoire ديالك، وبقات وحتى هي قالت لك باش تبرد لها الشمته elle lui a demandé de l'argent، عطاها فلوس. وحنا قبل ما تمشي عنده المهم واحد l'histoire كتفقس، قلنا ليها صافي سدي الموضوع، on lui a proposé des séances de thérapie باش تبرد ليها الشمته. هي elle pensait في حالك الفلوس غادي يبردوا لها الشمته، ومن بعد قالت لي ملي خدات الفلوس بردات لها الشمته. Donc je me demande، انا بالنسبة ليا اللي ملي كيكون un viol راه حتى 1 مليون درهم وما تبردش لك الشمته، غتبقاي باقا باغا تنتقمي. ولكن la version اللي عطيتينا، المهم التحليل اللي هضرتي به بكل صراحة، انا je suis perplexe، je ne sais plus quoi penser بكل صراحة. Mais en tout cas الله يسهل عليك، راه الحل الوحيد باش تبرد لك هاد الشمته هي la thérapie، et tu ne dois plus recoucher avec lui. شوفي c'est ton corps، دبري راسك، ولكن préserve-le، لان هاد les relations فحال هكا كل مرة كيوقعوا كيجلخوك. عرفتي اش كيوقع لك في الطاقة ديالك وفي l'énergie ديالك féminine؟ ماشي غنقول لك كتوسخي، c'est pire que الوسخ au sens de الوسخ. Au fait, c'est à chaque fois une blessure que tu as dans ton âme, dans ton être, dans l'existence féminine ديالك كامرأة. فهمتي؟ هذا يدوز وهذا يدوز وهذا تلقاه juste après دور ظهرو كيهضر مع غيبقى يتكرر هذا الشيء الا ما درتيش la thérapie وفهمتي اش خلاك توصلي من النهار الاول تقبلي هاد ce genre de relation. وثيقي بيا والله حتى غتبرد لك الشمته مع la thérapie. Oui. الله يرضي عليك، واعديني ما غتعاوديش ترجعي تكوي معاه، عافاك واعديني. لا impossible اصلا تنعاود نهضر معاه. جمعي وطوي، il mérite pas. جمعي وطوي، بلوكيتو من اي حاجة صافي. واخا زعما كنقول حيت هو عنده واحد l'audace مقود، يعني يقدر واحد النهار يجي يبغي يعاود يصيفط ليا message، والله حتى غيعاود يديرها. بلاتي بلاتي، عندك الشك، اقسم بالله حتى غيعاود يعيط لك. عارفه داكشي علاش وغيعيط لك من نمره اخرى وغيقول لك امي كانت عند في clinique، مشي ولد، اختي دارت كسيده، غيلقى لك اي دخله. والاغلبيه الاحيان البنات بحال كيعاودوا يتلاقاو، كيمشيو يتكواو عاوتاني، وغتجيك شمته ما بعدها شمته. Donc غادي يولي واحد le cercle vicieux ما غيساليش. اذا انا بنيتي الله يرضي عليك، جمعي وطوي هذا الموضوع. يعيط لك يقول لك اي حاجة ولا يقول لك j'ai un cadeau pour toi وانت تطمعي، ما بغيتيش لا cadeau لا فلوس لا والو، سيري الدواي. داكشي اللي غادي ندير والله ما وعد منا، وعد منك لينا كاملين. والله حتى كنوعدك، كنوعدك، je te promets. عارفي الا مشيتي رجعتي تشوفيه راك غادي تخدلي 4116 واحد في انستغرام، 3866 في يوتيوب، و4300 في تيك توك، هادو كلهم غتخدلي. انا نخدل راسي هو الاول، ماشي حتى هاد الناس. وخدلتي راسك مرة وجوج. دابا حنا بغينا حنا نزيدو لك شوية د la pression باش ملي يعيط لك ما تقرايش tu bloques. لا انا صافي، انا عطيت واحد لراسي باش عمرها هاد الانسان ولا نشوف. صافي حبيبي، صافي، bisous ma chérie وتهلاي في راسك. شكرا بزاف مايا، شكرا شكرا، bisous.